هذيك هي التربيه ديالو. خليه خليه، هذاك الشيء اللي علماتو امو، هذاك الشيء اللي كيتقاول هو واختو امو. شنو غيقول مثلا؟ واش انا ولدي غيدخل شي live يعاير الناس؟ ما يديرهاش، ونحلف عليه بالمصحف انا ولدي، حيت عارفه شنو مربيه. ماشي نقول لك انا ولدي احسن من الناس كاملين، وانما انا عارفه ولدي ما يخسرش الهضره، حيت انا ما كنخسرهاش. شي ملي تشوفي شي ولد الحرام مقطر كيخسر الهضره، عارفي كيسمعها من امو ملي كان صغير. انا كنتحداك، ما يمكنش الدري يخسر الهضره، امو مؤدبة واختو مؤدبة ودارهم مؤدبين. فاش تشوفي شي واحد كيخسر الهضره، عرفي هذاك هو المجتمع اللي كبر فيه، هذاك هو المحيط اللي كبر فيه، وهذيك هي حياته، الله يستر اللي عاش فيها. نيشان شهيتيني يا خالتو، شنو كناكل تاني؟ فاش شهيتك تاني؟ انا عم قرده مع الناس. شهيتيني يا خالتو فاياش؟ طعام كلشي داروا اليوم، فاش شهيتك؟ شي وحدين كيزيدوا فيه، كاين اللي كيسمع من الزنقه. لا لا، ما كايناش، نحلفك انا بالمصحف، واخا الدري كيسمع من الزنقه، اقسم بالله لا التربية ديال الام كتلعب دور. انا ولدي نحلف لك بالمصحف ما يدخلش يدير شي commentaire خانز، حيت انا كنعرف شنو ربيت، حيت انا بنتي كناقش معاها وكنهضر معاها وعارفه ما تقدرش تخسر الهضره، لان ربيتها ما تخسرش الهضره. مع العلم كتشوفي دريه صغيره، انا واحد النهار شفت دريه صغيرة في واحد ال live مع امها من السمطه لتحت. هذيك الدريه فين تعلمات؟ باقا صغيره، كانت عندها 14 15، امها كتعاير من السمطه لتحت، والدريه كتعاير قدامها من السمطه لتحت. يعني ديك الدريه كتسمع من امها. انا عارفه مثلا بنتي ما تقدرش تقول شي كلمة خاسرة من السمطه لتحت، انا مأكده حيت عارفه شنو مربيه. ماشي نقول لك انا بنتي ملاك فوق الارض، non، ولكن نعرفها انا ما تخسرش الهضرة، حيت حنا ما كنخسروهاش في الدار. خديها من عندي. ام الاولاد ديما كطلعي، يلا طلعتي ولا وحده اخرى. كورتيخو شكرا، فراشه شكرا. ركزي خالتي في التكبيس، يكبسوا لي يقردوا، طلعوا لي انا في راسي. خالتي ركزي في التكبيس، والله ما نركز يكبسوا ولا يقردوا. انا اصلا يوميا كنلعب كنخسر، تشوهت في التيك توك. خليهم. يكبسوا لي يقردوا. السلام خالتي دريسية، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. شكون معايا؟ معاك حكيمة. انا كتعجبيني، ما عندي حتى مشكل الحمد لله، وريني كنحماق عليك وانتي عزيزه عليا. ربي يحفظك ويخلي لك صحتك. وما كنحملش شي واحد يقول لك عينيك صغيرين، عينيك ما شاء الله عليهم زويونين فنين عويناتك. وقفوا معايا باللي نلعب مع كمال الباشا، ما ترجعوش باللور صافي؟ واخا مرحبا خالتي. شكرا، الله يسهل عليك. سلام عليك، الله يعاون. يلا ملي نلعب بلاتي حتى انا كنحماق عليك. هاي باينة حق لي كنخسر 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 كنلعب كنخسر. مير اغوباسك. انا خالتي عام مقرده وخاشيه راسي هنا. كبسي يا مير، ما تقوليش مقرده بنتي، كبسي كبسي يا مير كبسي. قالت لي انا فمي واسع وما في يديش خالتي، غير كنكبس. كبسي يا بنتي يا مير. لوليطا مرحبا الغزالة ديالي. السلام، الله يبارك فيك، شكرا. مرحبا. انا طلعت باغا نسول على واحد القضية دابا. Alors انايا دابا ولدت وعندي الجنسية ديال اوروبا ماشي ديال المغرب، عندي الجنسية ديال فرنسا، وبغيت نسول دابا البنات. دابا عندي مشكلة مع عدوستي، هي ما كنثقش فيها. عافاك عافاك، واش مشكل مع الجنسية ديال اوروبا؟ لا دابا نشرح لك، دابا نقول لك. دابا هي قالت اوروبا اوروبا l'Europe، oui. عندي الجنسية ديال فرنسا. شحال باش جيتي لفرنسا؟ انا زايدة في فرنسا. وكتقولي اوروبا؟ l'Europe. قولي اوروبا. دابا صعيب عليا نهضر بالعربية، انا ما عنديش اللهجة. دوي بالدارجة رانا كنخسر، ما تدويش ليا français ما كنفهمهاش. قولي l'Europe. صافي l'Europe. كيفاش نقول لك؟ سولي السؤال ديالك عافاك. السؤال هو قالت لي بلي خصو يدير شو سميتو واحد هذاك اللي كيكتب فيه، زعما كنا كيكون واحد بحال واحد الورقة كتكون فيها العائلة كامله، ما عرفتش كيفاش كيسميو بالعربيه. عرفتها، ملي كيموت شي واحد درتها حتى لا. انا. لا لا لا، كيديروك في واحد بحال واحد الكتاب، واحد الكتيب صغير كتكون فيه الحالة العائلة المدنيه. الحالة المدنيه، oui. ما عرفتش الحالة المدنية مسكينه. ما عرفتش le livre de famille. كمل. ودابا في هذيك الحالة المدنية قالت لي خاصك تجيب لي الوراق ديال الدريه وديال مرتك باش انا يمشي وندفع لك الحالة المدنية في المغرب. لوليتا اختي، هذا الشيء سولي القنصل والقنصليه، انا ما كنعرفش هذا الشيء حبيبه. ولكن واش حنتاش انايا سولت، قالوا لي تقدري تدفعها حتى في ما القنصل عارفاش اللي كاين حبيبه. هنايا. شوفي، خص يكون عندك في فرنسا، ضروري يكون عندك المحامي اللي يوريك les étapes اللي غادي ديري. ما تسوليش الناس، نصيحه. انا اي سؤال عندي كنرجع للمحاميه ديالي. راه خص يكون عندك، انتيا تبارك الله مزيوده في اوروبا، خص ضروري يكون عندك l'Europe ديالك، ضروري يكون عندك المحامي، ضروري اللي المحامي ديالك. انا ما نقدرش وحده مزيوده في اوروبا وفي فرنسا وما عندهاش المحامي. الدريات، نصيحه، اي سؤال رجعوا للمحامي، حيت انا خرجت على راسي. انا نهار اللي خديت الوراق دارتني السيدة اللي كنت خدامه عندها في ال resto بانني خدامه عندها في الدار، بانني خدامه انا عندها في الدار كندير ال ménage. عام وهي حله ليا بانني كندير ال ménage عندها. تلاقيت مغربيه، قلت لها غادي ندفع لولادي، قالت لي لا، ما دايزينش الوراق ديال الدار، خصك تكوني في ال resto. مشيت درت باخه، حيدت الوراق ديال الدار، قلت لمولات الدار عافاك حبسيهم ليا، ومشيت كنقلب في الريستورونات كنخلص الفلوس من جيبي وحل l'assurance، حل l'assurance كنخلص من جيبي. فاش مشيت عند المحامي قال لي يلاه كنتي الطا، علاش يلاه كنتي خدامه في الدار عام، علاش حيدتي، درتي باخه، علاش حيدتي l'assurance؟ قلت له لا، ما دايش ديال الدار. قال لي شكون قالها لك؟ قلت له واحد المغربيه. قال لي واحد المغربية محاميه؟ قلت له لا، غير صاحبتي. قال لي علاش كتصنتوا لبعضياتكم؟ قال لي انتم المغاربة فيكم شله دويان، فمكم واسع. قال لي شكون اللي قال لك؟ قال لي انت ضيعتي l'assurance حيدتي. قال لي بهذاك كنتي تجيبي ولادك. والله العظيم الدريات، عمركم ما تبقاو تسولوا بعضياتكم. كاين محامي كتقولي له الو، محامي كيتخلص منك العام واحد ثمن رمزي وكيقوم لك بالاعمال ديالك كامله. ما تبقاوش تصنتوا العباد. لا غطلعي عندي انا خالتي اش غندير؟ اولا انا ماشي في فرنسا غادي نخرج عليك. ثاني حاجه، هادو اسئلة ديال المحامين وديال القنصليين. حتى انا طرات ليا، شتي؟ ما تبقاوش تسولوا عباد الله بحالهم بحالكم. سلمى ال عندك compte privé؟ ام رضا مرحبا. السلام عليكم خالتي. عليكم السلام. كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله، ربي يحفظك. عافاك، بغيت نسولك دابا اللي سمعتك كتهضري على المحامي، دابا انا راجلي لا. شرا لا. contrat. هاي اللي قلت لها ما عافاك. كنعرفش. عافاك، بغيت نسول غير على شي محامي اللي نسول. ام رضا، قلت ليها اللي عندها شي حاجه. انت فين عايشه؟ انا عايشين دابا في المغرب، مازال ما مشى هو شراها، بغينا غير شي محامي اللي نسول. انت لا عرفتي تنعتي ليا، فهمتي؟ دخلي معايا الخاص ونوريك المحاميه اللي عندي انا، اما باش نقول لك هي اللي تصلح لك ولا لا، ديك الساعة شوفي راسك. شكرا جزيلا، هادشي في الخاص. واخا. ما نقدرش نقول لك هاد المحاميه اللي تشدي، حيت كاينين، باش نشرح لكم، المحامي كاين انواع، شحال من واحد ما كيعرفش. كاين المحامي ديال الهجره، وكاين المحامي ديال الاسره، وكاين المحامي، انا ما كنتش عارفه هذا الشيء، كيسحبني محامي واحد كيدير كلشي. كاين محامي ديال الهجره، كاين محامي ديال الاسره، وكاين محامي تاني ديال الجنايات، وكاين بزاف، كاين انواع المحامين. يقدر المحاميه ديالي اللي عندي ما تلاقش ليك، ماشي هي، ولكن تعطيك نمره ديال محامي اخر اللي مختص في حاجة اخرى. انا شحال هادي صحابني محامي واحد كيشد كلشي، non. السلام عليكم هوب. السلام عليكم خالتي دريسية. مرحبا. الله يحفظك، بارك الله فيك. عافاك خالتي، انا بغيت نعاود لك المشكل اللي عندي وفي نفس الوقت تعطيني نصيحة ولا. الله يعطيك الخير. انا مرا مزوجه، يعني تقريبا دابا 6 سنين هادي باش تزوجت. عندي جوج الوليدات، بنيته وليد صغار، و الحمد لله حياة عادية مستقره مع الزوج. المشكل اللي عندي الحمد لله الواسي والوساتي زعما مزيانين، ما عنديش مشكل معاهم. المشكل عندي مع واحد اللوسه ما كنتفاهمش معاها يا خالتي. من ديما بصراحة طبعها في شكل ما قدرناش يعني نتفاهم معاها صافي. وكيكون دايما ملي كنمشي دايما كيكون شي مشكل، دايما كنسمع شي هضره منها، ديما عندها شخصية خايبة صعيبة. هو قالها لي. قربينا ليها. ساكنة في الدار ديال مجوجه ما مجوجاش، ساكنة مع عجوزتك، فاش كتشي ضيفه كتلقايها؟ هي ساكنة مع الوالدين ديال راجلي بحكم انها ما مزوجاش. هادشي اللي هي كبر، هي ما مزوجاش وكل شيء. يعني بالنسبة لهذا اللويسات واللواس كلهم ظريفين، هي سبحان الله طبعها في شكل. هي اللي عايشه معاها، هي اللي عايشه مع والديها. نعم. وقريبين لها، يعني قريبين. يقدر يكون هذا هو السبب، يقدر يكون هذا هو السبب. الاخرين مجوجين ملاهين مع ولادهم وظريفين ما على بالهمش، وهي حيت كاينه تما في الدار كتشوفك، يعني كتحكي انت وياها. الاخرين لا، كل واحد في دارو. لا خالتي انا ساكنة في داري بوحدي. غير فهميني. لا انا ساكنة. نعم. واش فهمتي شنو قلت ولا غير؟ لا فهمت. بالنسبة لي يعني الاخرين ظريفين، انا نشرح لك. قلتي لي الاخرين ظريفين، قلت لك واقيلا حيت الاخرين بديورهم وبوليداتهم ما مسوقينش، هي حيت قاعدة في الدار مع عجوزتك وشيخك قاعدة في الدار عليها معاك. ها oui فهمتك خالتي، غير هي راه من الصغر، يعني طبعها من الصغر ما كتفاهمش معاهم. ملي تيعاودوا ليا الوساتي وهذا هما براسهم ما كيتحملوش يعني معاهم. حنا ما شغلناش دابا فيهم، هما راه خوتو ما تيقيش، ما تقوليش ما كيتحاملوش. انت شنو المشكل اللي عندك معاهم؟ voilà خالتي، راه مؤخرا يعني في العيد الكبير وهذا كان وقع مشكل يعني معاها، وانا ما كنقدرش نتواجه ولا نعاير ولا ندير شي ردة فعل، حيت كنعيدوا مع العجوزة ومع الشيخ كلشي، يعني كيفاش كيجي واللي جا كلشي تيعيد مجموع، راك عارفه. ايوا انا عندي الولد، يعني مؤخرا عاد ولدت عام ما كاملش الولد، وراك عارفه يعني كنرضع، والبنيته الاخرى عندها شحال باش رايحة عندهم اهو؟ شحال باش رايحة عندهم؟ هذه تقريبا 6 سنين وشي حاجة، 6 سنين طالعه، يعني 6 سنين من نهار جيتي وهي هكا معاك. نعم خالتي صعيبة، لسانها سليطه خالتي، وكندير معاهم الصواب الحمد لله، يعني tranquille، ماشي المراة اللي تقلب على المشاكل. كنمشي عندها كنرجع بلا خاطر. وتخيلي يا خالتي دابا يعني في هاد خصوصا في العيد الكبير، حين الاعياد الاخرين كنمشي ضيفه الصواب ونرجع. في العيد الكبير كتضطري تعيدي، راكي عارفه. ايوا ديما كتبقى تحيد ليا داكشي من ايدي وتزول ليا، تخيلي حتى في السياق ولا تزول ليا. عجوزتك شنو كتقول ولا مغلوب على امرها؟ عجوزتي درويشه، لا مسكينه، خبز الله في طب كيما تيقولوا، درويشه الله عمرها دار، ولا شيخي كذلك كان عزيزا عليهم حنايا ولادي وكلشي. ولكن هي عرفتي راه كتبقى تحكر، كتقول لي ضيعتي لنا هادي، خسرتي لنا زعما هادي، كتضيعي. وانا كنمشي غير نهاري صواب، هي كتمشي غير من العيد للعيد. والله العظيم. ودابا مشكلة في العيد الكبير، عرفتي راه كنجي قلبي منفوخ وما كنبقاش نبغي نهضر وكنكعى وما تنقدرش ندافع على راسي. شحال عندها من عام هي؟ راه تكون دابا يمكن 40 عام تقريبا، 40 عام بحال هكا. اسمعي نقول لك واحد الكلمة، عجوزتك وشيخك طالبين عسلك معاها لان هي اللي كتحكم في الدار. انت كتمشي جوج المرات، كيكونوا جوج اعياد في العام، ياك؟ غنمشي ندير راسي ضيفه، كتقول عليا الحاجة من يدي، غنقرد حاجة وحده، ندوز العيد ديالي ونرجع لمحالي معززه مكرمة. ما تدويني ما ندويها، ما تقرب لي ما نقرب ليها. حاجة وحده خص خوه. عافاك اهو نكمل مالكي. بغيت غير واحد الفكرة الله يسلمك. لا تنكمل لك بنتي، لا تنكمل. واخا سمحي لي هضرتي. بغيت حاجة وحده، ملي تعاطى معاك راجلك خصو يدير ردة فعل، ماشي انتيا. يقول لها مالكي انا شفت مرتي عاد رويشه، انا شفت مرتي عاد رويشه وكتحش شنو هو كتهضري قديك اهو. قولي لراجلك ما كنرتاحش ملي كنمشي، اختك كتكرفس عليا. انا خويا لا شافني كنكرفس مرتو واخا في دار با يدور فيا، انا يدور فيا، يقول لي يا اختي واش جاية عندك؟ وحنا جايين عند با وبا باقي حي، اش حرق شطاتك؟ والله تيدور فيا. راه راجلك خصو يدير ردة فعل، خصو يقول لها الشريفة. ماشي غير مقرده هنايا في الدار. باغا تحكمي، راه دار با هادي، وراه حقي هو الطويل. بعدي من مرتي ولا غادي ندير معاك شي ماصل. عادي، خص هو اللي يهضر. يلا هضري يا هوب، حيت راه سولتيني وانا كنجاوبك. سامحيني الله يحفظك. واخا خالتي، هي دابا كبر منه بشي سنين، يعني ب3 سنين تقريبا. وفينا هو المشكل؟ وكيوقرها، يعني كيحترمها حيت كبر هي ما منه. اللي ما وقرش راسو بلاتي عافاك، اللي ما وقرش راسو ما نوقروش، واخا تكون عنده 70 عام. شي انا راجل يقول عنده 70 عام يخسر معايا الهضره، ما نبقاش نشوف بانه كبر مني. انا كنحترم اللي كيحترمني، وانا ما كنحترمش العمر، انا كنحترم الانسان اللي محترم. انا تكون مثلا انايا مثلا عندي 50 وراجل عنده 80 عام ويقول لي حاشاك شي كلمة خاسرة يعطيني نعطيه، ما غنشوفش ديك 80 عام. واخا اختو صغر منه كبر منه ب3 سنين، ما احترمتنيش ما غنحترمهاش. غنطلب منها طلبه وحده: اش بغيتي اختي في المراة ديالي؟ كنجي اختي عند والديا من العيد للعيد وانت عايشه هنايا على طول العام. اش بغيتي اختي؟ واش كتجيك الغيرة منها؟ واش عندك شي حاجة معاها؟ ما جايباها مزيان لا مع خوتك لا مع خواتاتك لا مع مرتي، اش كاين؟ راجلك اللي خصو يدير ردة فعل. يلا سولي السؤال ديالك ونجاوب باش ما تقاطعينيش. واخا خالتي الله يحفظك. خالتي دابا في العيد الكبير مؤخرا، يعني هذا اللي عاد داز، هي ما فهمتي كتبغي تفرض رايها وكل شيء، وانا وسط الناس، يعني كاين عائلة ما تنبغيش نخسر ليهم نهارهم، وطلبتني واحد لوسي لحقاش دارت معايا موقف. تصور انا عندي ال bébé كيرضع، وليدي عندي يعني العام عاد غير كمل عام في شهرين، دابا غادي يكمل عامين، عامين يا ربي، عام يا ربي سمحي لي. وكتقول لي واش ما غتغسليش هذا، ما غتغسليش هادي، ما غتغسليش هادي، حاولي راجلك، هاجي جمعي هذا ديال حاولي ديال راجلك ديالك يا ربي، كتقول لي ديالك حاوليك اجي جمعي هادي وقدام الناس. انا ما تنرضاش، ما تنبغيش بحال هكداك. وملي كنجي نجمع الحاجة كتبعني، حتى هي كتجي دير يدها فيها، فهمتي؟ انا نقول لك واحد كتجي الكلمه. عرفتي هوب. كتستفزني يا خالتي. هوب هوب، انا اللي عطاني سمحي نعطيك. لي غير نقطة عافاك، كتعيب لي على ماكله ديال ولدي. انا عندي ولد يعني صغارك عارفه 4 سنين وهذا وعام تقريبا. كتبقى رادة البال، كتقول لك ياكلوا بجوج يدين، عيب بحال هكا، هذا فمك يعمر الفم، وكتبقى تعيب على ولادي. انا ما كنفهمش، كنبقى نقول واش الناس هادو غادي يعيبوا على الوليدات الصغار؟ راه غيعيبوا غير عليها هي، علاش كدير لهم بحال هكا؟ انا بقى فيا الحال خالتي، وتخاصمت مع راجلي في داك العيد، ونض بقى فيا الحال وعرفتي وصافي بحال عمرت هاد الشيء، هاد الايمان كاملين بحال صافي داكشي كله خرجته في قلبي وتخاصمت زعما. مسكين ما بقى كيبرد وكل شيء، كيقول لي ما نبقاش، صافي ما تبقايش تمشي عنده. وهذاك الشيء اللي كاين خالتي، راه تقريبا من العيد الكبير ما بقيتش مشيت عندهم، وكيكونوا مجموعين وكل شيء، وانا ما عنديش تفسير، وكنبقى نحشم على راجلي كيبقى فيا، فهمتي؟ كنقول هوبا نجاوبك هو باش هنا. نهبطك، حيت كتعاودي غير نفس الهضرة من الصباح، نفس الهضرة كتعاوديها. خالتي ما انا بقيتش كنمشي عندهم، نصحيني عافاك. ما بقيتش كنمشي عندها بسببها هي، تخيلي حرمتني انني نتجمع معاهم علاش بسببها غتحرمك؟ هي. منين حرماتك اختي؟ منين حرماتك؟ انا واحد الدار كنتكرفت فيها، علاش غنتحرم منها؟ هناتك هذاك الشيء ماشي خالتي، انا حرماتك. قلت ما حرماتني زعما ما كتحترمنيش، ما نمشيش عندها، ما نوصلهاش، وجهي ما تشوفوش. ايوا صافي، مالك وغادا هي اللي لها حرماتك؟ كبيرة.